الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله. إن من فضل الله تعالى علينا أن بلغنا أيام العشر التي أقسم بها في كتابه فقال: والفجر وليال عشر والشفع والوتر. فخصها سبحانه بمزيد من الفضل والأجر. ويتأكد في هذه الأيام صيام يوم عرفة لغير الحاج، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. رواه مسلم.